This is the emergency broadcast system. The CDC is advising that you stay in your home. We show up. La famille, bien, on se retrouve pour un nouvel épisode. C'est الصباح غادي نهزو حوايجنا بيسي الخدمة الصاك دو سبور كيف ديما وغادي نمشيو نوقفو على المحل ما وقفتيش على خدمتك شكون اللي غيديرها حتى على الشي ديك الساعة يكون عندنا شي وقيت ونمشيو نديرو غادي نهز معايا مي غوبا دونك عندي غوبا انا فيه لا فيوند فيه ايبلي وفيه اللوبيا خضرا سا سي بور لادا. Et la collation, c'est des cakes protéinés dans son tas. Ça change avec le shaker. Le shaker, je assez une source de glucides pour l'entraînement. Donc, tu as un cake, tu as fait smida comme source de glucides. C'est ma nouvelle source de glucides, le tiazizélia. Et ça fait que tu as un shaker de BCA, tu as un tabé, ou les tendous, c'est le BCA. C'est le roi, c'est le monarque. Sac maintenant. هادينا تقول غادي للصحة يلا فينا جيسبيغ ميكونش البرد هاد الصباح. انا الظلماتو وحنا غادي نمشيو قبل ما نتعطلو عاوتاني. يلا نحلو نديرو لا ميزون بلاص اللي خصها تقدا باسكو كساسوا في الخضار ولا كساسوا في اللحم تنشري كلشي نهار بنهار. داكشي علاش بريفير نفيق بكري وحتى حاجه ما تبقى في داك المحل. اي حاجه شريتها تنشري بالحساب على حساب النهار باش عاوتاني جو بروبوز كو دو فري حاجه باقا جديده خارجه مع الكزار خارجه مع الخضار وهادشي كامل غادي نشوفوه من بعد. بسم الله شويه ديال البرد 13 دوغري. بون اللي سمع 13 دوغري غادي يضحك عليا كاين اللي مولف كثر ولكن كومي بون غنحاولو ما نتعطلوش. راه ديجا 8 الا ربع خصني نكون تما مع 8 ونص وانا ديما باش نهبط الكازا عندي واحد نص ساعه ولا ساعه الا ربع ديال الطريق سورتو في الصباح دابا كيكونوا زومبوتياج كلشي هابط الخدمه ويلي ايوا كوم بريفو لي زومبوتياج كيف ديما 8 بيلا و لي زومبوتياج مازال مي ماشي مشكل. هوزمون كو باقي عندي واحد نص ساعه قدامي دونك جو نبروفيتي باش ندوي معاكم شويه نشرح لكم شنو هو الكونسيبت ديال لو بروتين بار. كيف عارفين بروتين بار دو سون نو انديك سي ان بار بروتين فيه غير البروتين زعما الواحد كيجي ما كيصدعش راسو باغي ياكل شي حاجه شابعه بروتين يا ربي فين كيجي البروتين بار. شنو عندك الفطورات عندك لي بانكيك لي كريب لي غوفر مفرقعين بروتين كل بانكيك غوفر اي كريب فيها سكوب اونس ديال البروتين دونك عندك تقريبا نقول لك 44 غرام 40 غرام ديال البروتين في البانكيك. سي با اكسبسيونيل مون بوت. اند اون بليس دو سا كيف شفتو درت لكم دي برجر ا باز دو بانكيك سالي داكور سالي ما فيهمش بروتين سي دي بانكيك بحال الخبز غير هما بانكيك سا شونج كلشي. داك البانكيك ما كيكون رطب ما نقولش لك البرجر كيفاش كيجي دونك هادشي كامل عندنا. عاوتاني عندنا بويل ديال او الميل يعني تتصوب الغوبا ديالك تجي تقول لهم في لي بروتين ها شنو كاين ها شنو بغيت لي غلوسيد ها شنو كاين ها شنو بغيت لي زاكومبانيومون ها شنو كاين وها شنو بغيت تتصوب البلا كيف ما بغيتي تاكل الدجاج مع الخس مع الكورجات القرعه الفلفله تزيد مع لي باط الرز بطاطا حلوه تتصوب الغوبا كيف ما بغيتي. فوالا دونك هادشي كامل درتو لكم باش نسهل عليكم لوبجيكتيف ديالكم باسكو كيجيو الناس كيدوزو دي كومبيتيسيون كيجيو كياكلو عندنا ينو فون كونفيونس عندكم داكشي بلي كالوري لي غلوسيد ليبيد بروتين عندكم داكشي معبور دونك نتوما ما عليكم غير تعرفوا لوبجيكتيف ديالكم شحال خصكم من غلوسيد وتجيو نعطيكم شحال خصكم من غلوسيد شحال خصكم من غرام ديال البروتين تجي عندنا ونعطيك شحال خصك من غرام ديال البروتين باش انت تاكل وعارف شنو تاكل وعلى حسب لي زوبجيكتيف ديالك. سون بارلي دي جو العواصر اللي عندي دي شيكر ديال الواي جينر ولا كازين ياك و اون بلوس دو سا تقدر تزيد لي توبينغ الا بغيتي. شنو يعني لي توبينغ؟ واحد خدا الحليب بلا واي وبغى يزيد اوريو سنيكرز كيت كات البانان لافوكا فلوكون دافوان اللوز
الشوفان اي حاجه بغيتي تزيدها باش ان ميم طون الواحد ان ميم طون عنده لا سورس بروتين ديالو ان ميم طون يسفري بليزير. ما حنا ندوزو الحبس ما فوكس صاحبي، ما حنا ماشي من حقنا حتى حنا نصفي بليزير. عندنا الشيكل د لاواي ما تكونوش في لاسيش واحد اوريو ما دار باس، دونك زيدو في الشيكل ديالك. منها عندك اوريو انت فرحان، منها عندك الشيكل د لاواي غادي يدوزك داكشي في الدم وانت طلعتي الضلع العضله. المهم كيف ما بغيتو، المهم راكم فهمتوا الضلعه ولا العضله؟ زدت فيك ضلعه، هي ديك الضلعه. المهم لا راب صافي 28. لا بون وصلت قبل الوقت، كاين حتى واحد. بسم الله. بون نشعلو الضوا ونتسناو كلشي يجي باش ندير. بون باقا واحد قسمين المكان، نتسناو كلشي يجي باش نديرو لا ميزون بلاص. اوكي 3 كيلو بطاطا عاديه و 3 كيلو بطاطا حلوه. كيلو مطيشه. البيض تما ياك شفت البيض ناقص وشنو؟ بيني. وخصني العسل ياك. الكفته والدجاج. الدجاج نجيب شي 6 كيلو ولا بلا؟ 6 كيلو. والكفته كاينه؟ الكفته كاينه؟ كيلو. الوغ سكي بيان. وعلاش ناخذ السلعه كل نهار؟ باسكو كلشي حدايا. شوفوا انا خرجت الخدا غيبان لكم من هنا. الخدا غيبان لكم. الخدا مازال ما جا. مشكل. بون غادي ندوز الحانوت ونشوف الكزاز واش خصنا شي حاجه. والكزاز حتى هو غير في الدوره، دونك سي سكي بيان. دونك كلشي حدايا، تنجي في الصباح قبل لا ميزون بلاص وتناخذ اي حاجه خاصها. شي 2 كيلو كفته عاد. كفته جوج العطريه. العطريه. صباح الخير. كي داير؟ كي صبحتي؟ كلشي مزيان؟ عاس السافر كاين مرة تتخمر والله، تتخمر بحال الكيكه. تولي هي ما تتكال والله ما تتكال. الله خضره زوينه، خضره زوينه ديما كيف ديما. هي 3 كيلو تما عافاك بيضاء. وخصني بطاطا حلوه حتى هي 3 كيلو. لقى عندك الفريز هاد الصباح؟ كاين شي فريز؟ ما بياش. شحال لافوكا الكيلو؟ 25 ديالنا ولا ديالهم؟ عندي ريبيه. قالك اخوت تنتفاهم انا وياك بعدا نعرف واش ناخذ ولا لا. كيلو صافي خليها ماشي مشكل. كيلو ونص تقريبا صافي ديالي ياك صافي. السيبولات السيبولات عندك ياك؟ عطيني فلوس صافا. كي داير معايا اثمنه ديالي باسكو تناخذ بالكو، تناخذ كل نهار، تناخذ لا كونتيتي. دونك هنا عندنا هادشي كامل 130 درهم ديال الخضره مزيان بربيع كلشي بلي فخوي تا هما. دونك دابا غادي نحط هادشي لا كوزين باش يبداو يقادوه. وانا مازال خصني ندوق الكزاد دزت ليه، مازال خصني ندوز دابا تنتسنى السونطرال يجيبوا لي حليب والماء تا هو خصو يجيني. نعطيو النهار ديالنا. بسم الله. حسين دجاج جوج بطاطا صامارش امبورطي ياك صافي. شوف غادي يجي السيد ديال لومبورطي عنده دجاج، عنده واحد دجاج وجوج بورسيون ديال البطاطا. صافي انا غنخرج ديك التيكي صافي. سميتو ستوري ديالك. واحد جوج بوينتي لي الكاميرا. ديك الجهه ديال ساندرا 3 مليون. عندها 3 مليون دابا صافي جاوباتني. ما دافعش تروكيل. لا خذ داك فيليت دافع كبير. فيليت حاط شي طبسيل وكيتفرج. الرياش ما عنده ما يدار باغي فهمتيني. كيجي كيوجد الكومبيتيسيون كيوجد هنا. غنلعب في استراليا الدراري. غنلعب في القصبه انا غنلعب انا. ولكن راه فاش جابوا لي البروتين باغي كيعجبني. هو اللي كيعجبك ديال دونك هادو جداد اللي دخلنا دابا. باسكو تقدر لينا كغوناط مشاو لينا في السيمانه، مشاو 3 البواطاج. دونك عندك هاد الجاتواي فيهم 193 كالوري، 20 غرام ديال البروتين و 1.6 غرام دو سكر. هادو فيهم 0.9. شنو هو مالو؟
هذا لا كوموند ديالو السيد. هذا هو اللي دوز ديال السيده. ليفرور. كيفاش ليفرور؟ شيفور. ولا هادشي خدام عند السيده اللي حنا الغدا. قربات وقت الغداء دونك نعطاك لو روبا اللي وريتكم هاد الصباح هذا. دونك لوبيا شويه ديال الابلي شويه ديال الصوص سما واحد مهدي تا هو كيدار في الغطا ديالو كيخشي في وجهه ضروري من بعد الفخاض كيشارجي ضروري. الله بون سيونس الحمد لله. دونك كوم بوست ورك اوت كيف ديما تناخذ الشيكر ديال لاواي سكوبونس ديال لاواي 45 غرام ديال ايدرو واي بلاتي اي تنزيد معاه واحد 5 تمرات. دونك سا سي لو بوست ورك اوت بلاتي واحد الدقيقه راني ملون. بالنسبه للبروتين بار اون فيان دو ريسيفوار دابا لي فلاير اون فا ديستريبيوي. دونك سي قول بحال قلتي لا بروميير كوم اللي غادي نديرو منها حلينا ما درنا لا كوم لا سبونسورينغ لا والو مي فريمون والو. خدمنا غير بلو بوشا وغير الناس كيجيو كيعجبهم كيعيطوا للدراري صحابهم يريكوموندو شي صحابهم اي فوالا. دونك ها هما لي فلاير غادي نديستريبيوهم دابا اكطوالمون في لي سال دو سبور. دونك غادي نحط في لي سال دو سبور ديال بورغون كاملين فين جا في المحل. ودابا غادي ندوز البلازا فين تنتيني غادي نحطهم ومازال غادي نشوف دوطخ سال ديال عين دياب. الو الناس اللي ما عارفينش لا سال تنتيني راه عين دياب سبور بلازا تروبيكانا. انا غادي نمشي نشوف معاهم دابا باش نحط هاد لي فلاير ونحطهم تما. انا شفت معاه عثمان نخلي هذا هنا داكوغ سا مارش مي يجيو فيه Yeah, I just wanna be the. C'est mon exercice préféré. تنبغي نبدا به لي بيك باش نحل لي فيبر مسكولير. ملي تنحلو مزيان عندك ديك الساعه جو اتاكي لا سيونس نهلك لي بيك تقول لك سا ديفلوبي انكليني ديكليني بلي زالتير ولا بلا باغ. كيجيني لا باز نبدا بالايكارتي باش تنحل لي بيك تنحل لي فيبر مسكولير تنوسعهم تنسخنهم او ميم طون مزيان ديك الساعه تنعطيك. C'est un exercice qui يخليك تخدم فوق ديال البيك. قبيله خدمت حليت البيك مزيان. دابا اليوم في هاد لاسيونس جي بريفيري نبدا بالبوان فيب ديالك. البوان فيب ما حد مزيان الانرجي. انا جي با كاين بوان فيب فوق سي جوست لاسيونس اللي قبل بديت من تحت واللي قبل بديت من الوسط. دونك اليوم نبدا من الفوق داكوغ كل واحد الترينينغ. اوكي غنمشي على لا دانيير سيري. متنفهميش لكم كلشي سينو غادي الفيديو طول بزاف. غنمشي sur la dernière série. Malheureusement j'ai pas le choix. Pour le moment bon la salle elle est en rénovation du coup كيبدلوا كلشي غادي يجيبوا لينا اكثر من 40 كيلو ان شاء الله. مي pour le moment عندي غير 40 كيلو. دونك خديت 15 سكوند ودابا صافي شحال صافي جي 15 سكوند لا فيديو تورن. دونك هي 30 سكوند ريكوبيراسيون ما تنطولش بزاف. 45 ماكسيموم. انا غنجيب لي زالتير ديال 40 ها هي وحده حدايا سي بون. لي زالتير ديال 40 ها هما عندي. بسم الله يلا ماب اوكي صافا. مازال مشيت اسي تخيل في هاد لي 4 سيري. بديت ب 34 طلعت 38 ودرت 2 ديال 38 في دانيير 40. خدمت غير بالثقيل ما هبطتش على 34. فوالا دونك سا سي لو دوزيام اكزرسيس. اتاكي لو troisième exercice. غنبغي نخدمو اون بيسيت. دونك سكون غا فير غادي نخدم ان اكزرسيس بور لو با لتحت ديال لي بيك
ونالتيرنيه مع اكزرسيس بور لو دي بيك. دونك غادي نوريكم واحد الاكزرسيس شويه مريض. الوغ غادي تخدموا في لا ماشين ديال لي زادكتور. هاد لا ماشين هادي ادكتور هي هادي، عرفتوها كاملين عرفتوها ياك؟ تحط رجليك هنا وتجمع. دونك غنوريكم واحد الاكزرسيس غتخدموا به لو با لتحت ديال لي بيك بهاد لا ماشين هادي. انا شنو ندير بهاد لا شارج تتكون ثقيله بزاف، واحد 15 كيلو مزيان داكور. دونك شنو غادي ديروا؟ ما تهزوش لي فوق تحطوا مع لا ماشين فوق داكور. اون 90 غتحط يديك اليوم باش نحلها مزيان، تحط يديك وغتجمع دونك هاد الموفمون هذا داكور. دونك غادي نمشيو سور 4 سيري. بروميير سيري غادي ندير لنا 15 ريب وغنمشي نوريكم دوزيام سيري غندير لنا 15 ريب اوسي. Ça marche, c'est mieux. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 10, 12, 13, 14 et 15. Donc, on enchaîne directement مع un exercice اللي غتقدروا تخدموا اما بلا بار زد ولا تخدموا بلي زالتير. En l'occurrence, je préfère d'abord les haltères. Donc, maintenant, on vite fait comment on fait. Alors, je vais des haltères. Ça marche place, on se fait voir. Ça va? Qui est bien? Allah يحفظك. Pour le fort, les pecs. Et voilà, donc deux exercices واحد لتحت واحد الفوق. 4 سيري غادي تمشيو هادي السيري الاولى درت 15 15 بعد 12 12 10 6 et 8 6 8 8. Le dernier bicep, on va dire deux positions, deux prises, hein, la première prise, d'accord, avec des 15 reps, on va dans 12, et la deuxième prise, 7, 15. Donc c'est le dernier bicep qui va dire sur les deux exercices. Donc on a dit, un bicep, ça c'est le deuxième bicep. Donc les YouTube c'est 6 exercices. 6 exercices voilà ça, vu que la séance va être les pecs. Donc là je vais faire une séance au canon des pecs. On va dire que les 3 c'est que les bras, on va faire le monde, focus et concentration. Ou je vois dessus. La salle qui fait les comme elle est en rénovation. Donc il y a au coaching, il y a au sphère, il y a absolument tout. Et مزيان ça change شويه ديال الجديد. On poste un shaker, on met 45 grammes de whey, 5 grammes de créatine, 5 grammes de vitamine. Donc c'est tout pour le moment. نتسنى واحد ساعة ونص ونضرب الرباط ديالي. Pour le dernier repas اللي غناخد la base de chez base. Donc غناخد donc كيف عارفين je suis en pleine prise de masse donc نطفى كاع les glucides. Donc شنو عندنا هنا؟ عندنا الرز تندير فيه الزبيب comme encore plus de glucides وعاوتاني معاه بطاطا حلوة وشويه ديال الكفتة مع شويه ديال البصلة وشويه ديال البيض. بون غادي نسد هادشي بعدا قبل ما نطلق ليا ريحة. Ça c'est le dernier repas اللي غناخد ومع هادشي bien sûr la base de chez base de l'oméga 3 d'eau il y a اللي تناخد ديال الريفلكس. et voilà donc c'est le repas اللي غادي ناخد واحد ساعتين قبل من الناس. كي تعرفوا ديما تنحاول ناكل ساعتين 3 سوايع قبل من الناس. علاش؟ كوم سا لانديس غليسيميك اللي عندي في الجسم يبقى ستابل. علاش يبقى ستابل؟ كوم سا نطلع لا جي اش لا غليسيمي تبقى ستابل باش نسكريت انكور بلوس دو جي اش. دونك اش كنت باغي نقول لكم اليوم اليوم شفت بشير. bon je vais pas vous en dire plus. ندير لكم واحد اللقطة دابا شوفوها. En ce qui me concerne, j'ai pas fait grand chose. Je suis associé à Adreri, mais je suis associé fantôme. Moi, il faut la majorité du travail, ou moi, il faut féliciter là ce qui se fait. Je serai peut-être beaucoup plus actif pour les prochaines ouvertures. D'autres villes, les gens qui ont fait Rabat, Marrakech, Tanger, on va ouvrir un peu partout. Mais moi, Casa, c'est eux qui ont fait la plus grande
partie du travail, si ce n'est la totalité. Voilà, donc Kifemtou, c'est le troisième associé. Voilà, qu'on fait de la vidéo parce que je pense qu'il m'a chafé la vidéo précédente. Et la suite, la vidéo, parce que c'est une vidéo les radins pour une autre vidéo les radins sur YouTube déjà. Ça sera une vidéo assez spéciale, d'accord, que je vais vous la totalité. Donc merci à vous. كيف ديما بغيتو لي زارتيكل ديال لاينز اتليتيكس لو لين ديال السيت هنا لتحت بغيتي ناقص 10% موان 10% ريدكسيون دخل الكود ديالي بنجيجيس سيرفي دغيا ما بقى ابسولومون غيان في الستوك ادخل السيت تلقى ايبيزي دونك اللي بغى شي حاجه يدخل لها دغيا نخلي لكم عندك لي نايك ستور عندك ديال بولفار اونفا وعندك ديال المول دونك بغيتو اي حاجه ديال نايك وغنجيكم مع كود ريدكسيون عند نايك ان شاء الله حتى هي ديسي لا ميرسي على السوتين ديالكم عجبتكم لا فيديو ان بتي بوز بلو بارطاج مع الوالد الوالده خالتك جداتك جده خوك اختك بنت عمتك بنت عمك اللي بغيتي بارطاجي لا فيديو et انا جو vous dis à très bientôt inchallah pour un nouveau vlog une nouvelle vidéo.